السلام عليكم. هذه واحد القصه نحكيها لكم. جوج شيافر ديال الرميك، جوج سائقين الشاحنه من نوع الرموك الحجم الكبير. قصه الغدر في الطريق. رشيد وسمير كانوا سائقين مهنيين في شركه كبيره للنقل، خدامين مع بعضهم من سنوات، كيعتبروا راسهم صحاب. رشيد معروف بالذكاء والخفة في الطريق، وسمير راجل قوي وكيصبر وكيتقاتل. نهار من النهارات الشركة عطات ليهم المهمة كبيرة، نقل حمولة ثقيلة من كازا لوجدة في الطريق اللي كتاخد بين 8 سوايع 9 سوايع في الطريق ديال السوايع في الطريق. رشيد وسمير كانوا مرمجين يسافروا في نفس الوقت، كل واحد في الشاحنة ديالو. في الطريق رشيد لاحظ ان سمير بدا كيحاول يدير ليه المشاكل في راسو شي حاجه. قال هذا ماشي هو هذاك، كيسير بسرعه زايده بلا سبب، كيدير ليه مناورات باش يرغمو يوقف ولا ينقص من السرعه، ولا كيتصل بالبعض من العاملين في الشركه باش يشوهوا في السمعه ديالو. رشيد حاير وكيبغي يفهم السبب، بغى يفهم السبب اللي خلى صاحبه يدير هكا. في اخر الطريق رشيد اكتشف السر. سمير باغي يخسر رشيد ويشغل بلاصتو بشي واحد اخر، ويعيط لشي واحد اخر يخدم بلاصتو ولا بحال هكا، حيت بغى يربح اكثر ويخلي رشيد بلا خدمه. سمير دار له الفخ، خلى باب الشاحنه ديال رشيد مفتوح وهو كيصوب باش يضربوا البوليس بالغرامه كبيره ويقعوا في مشكله كبيره. رشيد وقع في الورطه، البوليس شدوه والشركه غضبات عليه، كيغوتوا عليه لا درتي لا ما فعلتيش. ولكن رشيد ما بقى ساكت، دار تحقيق بسيط وجمع الادله على ان سمير هو اللي دار هذا الشيء، هذا هو اللي حلوا هذا الباب، هو اللي داروا هذا المشكل. نهار الجمعة العام في الشركة رشيد حضر وواجه سمير قدام الجميع وعطاهم الأدلة. سمير تفاجأ والشركة طردته بلا خدمة، طردته من الخدمة بلا رحمة، حيت في الأخير اكتشفوا أنه هو اللي دار له المشكل باش يجري عليه. حتى في الطريق اللي كيبان ليك صحاب ممكن يكونوا أغدر الناس. النية خايبة كتخرج في الحاجة، والصدق والشجاعة هما اللي كينجيوك من كل مشكل. يعني واخا يكونوا صاحبك في الطريق، ديما عول على راسك ومول النية ديما رابح. عول على راسك وما تعول على حتى واحد، راه مول النية هو اللي كيربح. وشوف المشاكل اللي دار له هذاك على نيته، خدام بخير وعلى خير، وشوف هذيك اش كيدير له، يدير له المشاكل باش يحبسو، باش يجيب شي شيفور اخر بلاصتو. وكنتمنى تعجبكم هذه القصه هذه وتستافدوا منها، وتبارك الله عليكم.